ما شاء الله تبارك الله. الأمطار الآن على منطقة هايل الساعة 5:14 مساء يوم الجمعة الموافق 13/5/1443. احنا الآن مدخل قرية المرير. طبعا بعد قرية المرير ما شاء الله تبارك الله تجي قصر عشروات، بعد قصر عشروات ظلظل. طبعا الأماكن هذه ما شاء الله جتها أمطار وخير وبركة، فما شاء الله الأجواء جميلة جدا الآن زي ما تشوفون. ما شاء الله سحابة ما شاء الله تبارك الله غطت هذه الأجزاء جنوب غرب منطقة هايل، فأمطار جميلة جدا ورائعة جنوب غرب هايل ما شاء الله تبارك الله. هذه الأجواء الآن ننقلها لكم مباشرة من منطقة هايل ومن الأجواء الجميلة في منطقة هايل. ما شاء الله الأرض قلبت حمراء بعد الأمطار، جو رائع جدا.